يلا السلام عليكم. بال social media وبكثير من الصفحات تفاجأت بامرأة زينبية تمثل الحوراء زينب. حقيقة هذه المرأة أنا مصورها بعدستي بقضاء الدير بس ما نشرتها. اليوم راح أشوفكم هاي الحجية، مقاطعها صايرة trend بال social media. الله يحفظك يمه وتوصلين لكربلاء سالمة غانمة وترجعين لأهلك وليداتك وبناتك بخير وصحة وعافية. أسأل الله يوفقك، وأسأل الله أنه تكون نسائنا خواتنا وأمهاتنا الزائرات تكونين إلهن مثل في 40 الإمام الحسين عليه السلام. تحياتي لكم، تعالوا شوفكم الحجية. رسالة للنساء الجعفرية، رسالة شنها زينب هاي، شنها زينب هاي بنت حامد دخيل. يعني اكو قصة ترابط بين الاثنين، خدر زينب وقانون العباية، وإذا ردتي دليل اعطيك برهان، العفة كثر نزلت بيها آية، واللي يحجون عن خدر العفيفات ولد هندة وحثالات الرداية، زينب بالطفوف وذيك لاهات مشت للشام مسبية على هاية، ما عافت خدرها بحجة الناس، العباية تلوق بس البنت الجواد، وبد ما تلوق لانصعف النثاية، العبرة مو بهلها بالخواتيم، ومنو الما ينحني حد النهاية.